ابد ما شايفتني ابد، يمكن لان ما حاطه ميك اب ما تعرفيني. انت يعني مشهورة؟ صديقة محمد رمضان. اه، ما شاء الله. اللي كنتي عالقة اغنيته. إيه، تشرفت فيكي. بس انا حاعمل لك إيدي. اضافه. عمري. إيدك؟ وانا كمان ايه، سألي الجمهور قام صح لو كذب، شوف شو حيقولوا لك. ليش بس ايدك؟ شو السبب؟ ما عجبيني. والله بنين باوعة علي. اي عرفتيني لو لا؟ شي ما حاطه ميك اب، ومين ميك اب، اقول لك شي ما حاطه فلتر. حبيت محمد رمضان، ايه اشهد ما بالله، هو على المنصة محمد رمضان وصح. وين بنين؟ فين بنين؟ فين بنين؟ ايه انا بدي اقبل يديك وقبل يديك. هو غير خبصتينا خبص سنة ونص علي، حتى نوم ما نمنا من وراش، شادتها بعلاقة سودة وصحيح. حبيبي محمد رمضان، النوم ما فيني. شو وقت انعقب فيني؟ ها؟ اها انعقب فيني، هو حتى ما يدري بك، حتى ما يعرفك. هاي مثل من اخت البوم وكذب عليها.